بدل ما بعمل فيديو مراجعة يبقى دقيقة أو دقيقتين، لما قلت أجمع آخر 10 أفلام اتفرجت عليهم وأعملهم في توب 10 يبقى كل شهر. ونبدأ الشهر دوت بحلقة. ونبدأ من رقم 10 لفيلم She Want Independence in Egypt That Can Be Dangerous، وطلع dangerous بجد. والفيلم دوت مترشح لي من جوي اللي مش عارف اسمها، بس أقول جوي وخلاص. ويا ريتني ما اتفرجت عليه، فيلم كئيب كآبة ونهايته أكئب. واللي يزعل في حكاية إسراء ديت إن هي مش مختارة الحياة، يعني هي الناس اللي كانوا حواليها بنت مختارة، ولد مختار حياته وعارف هو عايز ايه وعارف دماغه كده. غلط بقى صح، بس هو اللي مختار، هي مش مختارة. هي بتعاند مع الدنيا وخلاص. اليوم اللي اخوها ضربها عشان نزلت من غير حجاب تقريبا، انا مش عايز اقولها مش دكتور، تقريبا دماغها وقفت ساعتها، متعرفش اصل عندها عند العيال. عايز تشرب سجاير وهي الصبح قدامهم كده، عايزة عنده وخلاص. وعلى وصفها في الفيلم اخوها كان بيضربها كأنه بيضرب حد من الشارع. ونهاية الفيلم يا رب تكون إسراء ديت في مكان أحسن دلوقتي، تطلع من المكان اللي فيه. هي في آخر الفيلم سافرت سويسرا، فيا رب ترجع، ما ترجعش البلد، لا ترجع في حتة تانية. ونيجي رقم 8 لفيلم أوت كام، اللي الفيلم مش عارف ازاي أندر ريتد بطريقة. هو فيلم عادي بس المفروض كان حد يشوفه أصلا يعني. الفيلم أصلا الناس اللي عاملينه تخليك تشوفه. الفيلم من تأليف وتمثيل وإخراج جونا هيل، ومن الأبطال كيانو ريفز، كاميرون دياز، ومارتن سكورسيزي، بمشهدين أحسن مشهدين في الفيلم. قصة الفيلم إن هو أخد قصة ماكالي كالكن وقصة كيانو ريفز دمجهم في بعض. ماكالي كالكن بالطفولة إن هو كان مشهور وهو صغير، وما كبر شرب مخدرات وحياته بقت وحشة، بعد كده حياته بقت أحسن تاني. وكيانو ريفز إن هو أكتر حد محبوب وأكتر حد مشهور. هو مش عظيم بس هو فيلم حلو يتشاف. رقم 7 لفيلم سوبر ماريو جالاكسي موفي، اللي مفيش كلام كتير، هو فيلم حلو يتشاف عائلي بس الأول أحلى. بس يعني كل الناس كانوا رأيهم كده. ونيجي رقم 6 من حيث الجودة واللي اتفاجئت بيه الصراحة، فيلم جحيم في الهند. الفيلم دوت كان عند اللي هو محمد إمام وأفلامه الوحشة. كنت متفرج عليه من زمان وما عجبنيش، بس أختي كانت بتتفرج عليه وكنت متفرج معاها عليه، وطلع فيلم يعني حلو الصراحة يعني. الأفلام اللي كان بيعملها محمد إمام ساعتها في 2016 لحد 2018 كده ولا 19، افلام حلوه تتشاف. بعد كده بقى واللي اخدت بالي منه ان احنا الناس اللي بتتفرج على افلام محمد امام وتطلع تقول دي وحش ده وحش ده حلو، زي اللي اتفرجوا على ابو نسب واللي اتفرجوا على الافلام اللي في الخمس سنين اللي فاتت، بيتعاملوا مع محمد امام ان الفيلم اللي جاي دوت بقى ايه، نشوف هيعمل ايه. بيتعاملوا ان مفيش مسلسلات. المسلسلات ديت زي الكينج والنمر والقرف ده كله، بيتعاملوا ان هو ما اتعملش، يعني نعمل نفسنا مش واخدين بالنا. الفيلم من إخراج معتز التوني ومحمد إمام وشيلة بيومي فؤاد وأحمد فتحي وحمد المرغني ومحمد سلام، كل الناس الحلوة دي، وطاهر أبو ليلى. اللي اسمه طاهر أبو ليلى بسبب فيلم ابن عز، كان اسمه طاهر حاجة مش فاكر، بس كان في فيلم ابن عز اسمه أبو ليلى. نيجي لرقم 5 لفيلم بيتزا موفي، اللي الفيلم اللي تحسه فيلم كرتون أصلا مش فيلم عادي. فيلم حلو بطولة الولد اللي في سترينجر ثينجز مش فاكر اسمه، بس فيلم حلو يعني يتشاف وبيضحك. رقم 4 لفيلم تاني لكيانو ريفز اللي ما اتشافش برضه وده كان ودوت بقى المفروض يتشاف أكتر، فيلم A Good Fortune. وأفلام كيانو ريفز بعد جون ويك هي أفلام، ما في نجم أكشن عمل نوع من الأفلام اللي هو الكوميدي، الأفلام الكوميدي الأفلام العادية. هو كيانو ريفز مش بيقدم كوميديا، هو بيبقى في أفلام كوميدية. يعني توم كروز ما عملش كده، نجوم أكشن تانيين ما عملش كده. فيلم من إخراج وتأليف وتمثيل عزيز أنصاري وبطولة سيت روجن وكيانو ريفز. الفيلم اللي هو تبديل الحياة، والغني يبقى فقير والفقير يبقى غني، وده يعرف ان دوت حياته احسن. واللي اتبسطت فيه في الفيلم دوت انه ما اتعاملش معاه بسطحية خالص. يعني الفقير لما بقى غني ما بقاش عايز يرجع فقير تاني، وده الطبيعي اللي هو ما انا دلوقتي فقير عايز ابقى غني، فلما بقيت غني ارجع ليه فقير تاني. ويتعاملوا معاه في الفيلم ان هو يقنعك ان هو لازم يرجع فقير عشان دي حياته، وان انت ممكن بالصدفه تبقى غني وبالصدفه تبقى فقير، وبرضه الصدفه دي تخليك تفضل فقير طول حياتك. اهميه الرضا ان انت لو فقير تحاول تبقى غني، ولو عرفت كويس الحمد لله، ولو ما عرفتش ارضى باللي انت عارف فيه، زي ما الغني اصلا مش راضي بحياته. نيجي رقم 3 فيلم أحلى الأوقات، اللي اتفرجت مع جاحم في الهند، اتفرجت مع أختي. وأحلى الأوقات اتفرجت بيه مع نانا ننتي. يعني أقول مخرجين ومؤلفين خلاص معروف، مع باقة من الممثلين. باللوحة الفنية حنان ترك، والأوبننج سين اللي مفيش أحلى منه، وديت حسن الخاتمة بالنسبة لأي حد يعني. اللي بعد كده بتعملوها في أب، حاجة زيها كده.
وفي الفيلم فكرة عبثية الموت، يعني أمها ماتت إن هي كانت طرحتها وقعت على شجرة، راحت طلعت على السلم وقع بيها ماتت. وابن سامي العدل بنعرف في الآخر إن هو جات له سخونية ومات. يعني الموت مش اللي هو حاجة بقى إيه هتموت بقى بطلقة أو حاجة، الموت عبثي. يعني زي ما قال نور الشريف في فيلم المصير، أنا مش فاكر هو قال إيه بالظبط، بس قال أموت دلوقتي، أموت وأنا ماشي، أموت في الشارع، مش مهم، أو كلها موت. وقصة الفيلم البسيطة اللي يخرب بيتها من كتر بساطتها، هي ما مش عارف ليه ما اتعملتش قبل كده. واحدة أمها متجوزة واحد غير أبوها، إيه اللي هيحصل لو أمها ماتت والاتنين هيبقوا عايشين مع بعض؟ هيعرفوا يعيشوا مع بعض؟ ده بس ده قصة الفيلم. وخالد صالح والميكانيك مش عارف، ده الفيزيك تمثيلي عامل تقريبا متأثر بشخصية الديك، لما بيتكلم مع حد يقوم نطح كده بدماغه. ونهاية الفيلم لما بيجيب ورد ويشم ريحة كباب فيروح يجيب كباب، واللي جاب الورد ب20 جنيه، والكيلو الكباب ونص كيلو الكباب ب20 جنيه. رقم 2 لبروجكت هيل ماري، من أحلى الأفلام اللي اتفرجت عليها، اللي من إخراج فيل لورد وكريستوفر ميلر، اللي تقريبا ده أول فيلم يبقى فيه بني آدمين. دول اللي أخرجوا السبايدر فيرس، واللي أخرجوا أفلام كتيرة كرتون تانية. وتحسوا فيلم كده تكريمي لأفلام الخيال العلمي، هو مش فيلم عايز يعلي على انترستيلر ولا سبيس أوديسي، كل حاجة حلوة من كل فيلم وبيعملها بطريقته. وذكاء الكتابة اللي انت تخليني اولموست اعيط على طوبة اللي هو روكي. وبعد كده ما دورت في الفيلم اتفاجئت ان روكي دوت مش CGI، ده جابوا بابت ديزاينر ان هو يحرك روكي، كل حركة يحركها بايده وهو اللي عامل صوته، واسمه جيمس اورنز. نيجي الرقم 1، وقبل ما اتكلم عنه، ده فيلم رجع لي شغفي في السينما تاني. انا بقالي يجي بتاع سنة بتفرج على مسلسلات بس، فالفيلم دوت اتفرجت عليه، عرفني يعني ايه فيلم. ان الفيلم مهما كان مسلسل جامد، الفيلم اجمد. فيلم نو اذر تشويس للمخرج بارك تشون ووك. وده تاني فيلم اشوفه ليه بعد اولد بوي، اللي خرب بيته التويست اللي جت عليا ومكنتش بالي منها خالص. وقصة الفيلم من بساطتها هي ما تتعملش الا دلوقتي. يعني الفيلم دوت لو اتعمل من 20 سنة بس، ان واحد ساب شغله واضطر يقتل الناس، انا بحرق بقى، الفيلم نازل من زمان، ده زمان يعني ده مأفور، ده فيلم مش حقيقي. بس دلوقتي ده حقيقي. الدراما زمان كان واحد بيتجوز واحدة والواحد وجوزها مش راضي، الدراما اللي هو بره حتى في اولد بوي. دلوقتي الدراما من كتر ما هي بسيطة بقت أصعب من زمان، إن واحد لو ساب شغله هو بجد ممكن الموت يبقى أحسن له. وفكرة سيبان الشغل وإن الواحد يشوف هيعمل إيه بعد كده، هي اتعملت كذا مرة قبل كده في مسلسل ذا أوفيس، بس كانت عامله بقى بطريقة كوميدية. وفي فيلم الأصليين وتعاملوا معاه باللي هو بقى بيراقب الناس. وترانزيشن الولاعة اللي فكرني بجد إن 1000 مسلسل حلو ما يجوش في فيلم حلو. بس كده، سلام.